ازاي تعمل كاستم اودينس او جمهور مخصص علشان تستخدمه في حملاتك الاعلانيه؟ زي ما اتعودنا اقلب التليفون وتعالى ننتقل على الشاشه. زي ما اتعودنا احنا هنا فاتحين الادز مانجر بتاعنا بشكل طبيعي جدا اهو. هاجي من هنا كده من البار ده واروح على اودينسز. بعد كده هيبتدي يحمل معايا ويفتح معايا صفحه الاودينس بتوعي. هاجي كده وادوس على كرييت اودينس وبعد كده اختار كاستم اودينس او جمهور مخصص. هاجي هنا هلاقي قدامي حاجات كتير قوي اقدر اختار منها في الكاستم اودينس. رقم واحد عندي الويب سايت، ان انا استخدم كل البيانات اللي جايه لي من الويب سايت على البيكسل وابتدي ان انا اعمل على اساسها جمهور مخصص. او الاب اكتيفيتي، ان انا ابدا استخدم كل البيانات اللي جايه لي من التطبيق لو انا عندي تطبيق بينزل على الموبايل وابتدي ان انا برضو اعمل بيها جمهور مخصص. وهلاقي الكتالوج، لو انا عندي كتالوج سيلز معمول على الصفحه بتاعتي ومربوط بالبيزنس اكونت بتاعي اقدر برضو ان انا اخد منه داتا واعمل عليها جمهور مخصص. وعندي هنا الكاستمر ليست والاوفلاين اكتيفيتي، ان انا اديله بيانات عملاء هي اوريدي معايا او الناس اتعاملت معايا قبل كده عشان اعمل لهم كاستم اودينس وارجع اعمل لهم لوكا لايك اودينس. وما تنساش ان احنا الفيديو اللي جاي هنشرح ازاي تعمل لوكا لايك اودينس، ودي واحده من اهم الفيديوهات اللي ممكن تشوفها. فاعمل فولو للصفحه لو انت لسه مكمل هنا علشان هننزل لك حاجات تفيدك قوي. بعد كده هنزل تحت هنا الاقي عندي الفيديو، ان انا استخدم كل البيانات برضو اللي جايه لي من الفيديوز اللي انا نزلتها قبل كده، او الليد فورمز الناس اللي دخلوا مالوا بياناتهم وسابوا لي فورم، او الانستنت اكسبيرينس والشوبينج الناس اللي اشتروا مني، انستجرام اكونت، ايفنتس، فيسبوك بيج اللي هي التفاعلات اللي جات لك على الصفحه. انا بحاول ان انا اختصر لك عشان الفيديو ما يطولش. والاون فيسبوك ليستنج اللي هو المنتجات اللي انا بنزلها على المتجر بتاع فيسبوك. طيب تعالى بقى نروح لاهم واحده فيهم وهي جزئيه الفيديو. دوست كده على فيديو بعد كده هدوس نيكست. فبعد كده بيقول دي الاودينس ريتنشن بتاعك ايه، فانا بقول له 365. وبعد كده بيقول لي تشوز انجيجمنت تايب، يعني اختار نوع الانجيجمنت اللي حصل على الفيديو فانت عايز تعمل منه جمهور مخصص. فانا هنا بقول لك على افضل حاجه لو انا مثلا منزل فيديو بتكلم فيه عن الديجيتال ماركتنج. فانا لو جيت هنا اخترت people who have viewed at least 75% من الفيديو، الناس اللي شافت 75% من الفيديو، فانا متاكد ان دي ناس مهتمه بالحاجه اللي انا بقدمها. فانا هنا بختار الاكشن ده، الناس اللي اتفرجت على 75% من الفيديو بتاعي. بعد كده بقول له الاودينس ريتنشن كذا. وبعد كده مثلا هدي الاودينس بتوعي نيم وهخليه جوت تيست 2. وبعد كده بيقول لك حط ديسكريبشن عشان تفتكر الاودينس بعد كده. انا مش محتاج احط ديسكريبشن، برضه هسميه جوت تيست 2. وبعد كده هبتدي ان انا ادوس على سيلكت فيديوز علشان اروح اختار الفيديوز اللي انا عاوزها. طيب هو هنا محدد لي صفحة من الصفحات اللي عندي. انا هروح مثلا لصفحة تانية، وليكن هروح لصفحة ذا جوت اللي هي الخاصة بينا هنا. تمام، صفحة ذا جوت اكاديمي. فهلاقي هنا فيوز على الفيديوز، وهبتدي كده ان انا اقلب علشان اشوف فيديو جايب معايا عدد فيوز عالي وابتدي ان انا اختار منه. عندي مثلا هنا فيديو جايب 2000 فيو. وعندي هنا فيديو جايب 14000. وفيديو جايب 19000. فيديو جايب 13. فيديو جايب 27000. هبتدي كده ان انا اختار الفيديوز. واحد فيديو جايب 41000. اختار الفيديوز اللي عليها انجيجمنت كبير، وعشان برضو ما اطولش عليك وقت الفيديو ادوس كده على كونفيرم. فانا هنا اخترت الفيديوز وبعد كده بدوس على كرييت اودينس. وبكده هو هنا طبعا بيقترح عليا ان انا اعمل كرييت لوكا لايك اودينس، بس دي هنتعلمها مع بعض في الفيديو اللي جاي. وبلاقي هنا كده الاودينس بتوعي بداوا ان هم يظهروا، وهنا بيقول لي populating، يعني لسه بيعد عدد الجمهور ده قد ايه. استنانا الفيديو الجاي علشان اقول لك ازاي تعمل لوكا لايك اودينس وتستخدمهم في الحملات الاعلانيه بتاعتك. انا زياد سليم، واحنا هنا كنا في ذا جوت اكاديمي. ولو عاوز تتعلم اكتر تقدر تخش على الويب سايت بتاع ذا جوت اكاديمي وتشوف الكورسات اللي احنا بنقدمها، لانها هتفيدك فعلا وتخليك محترف في مجال الماركتنج.